اصعب مهنه، 12 ساعة ب 2500 درهم، فهمت تسطى. 12 ساعة بزاف علينا. شنو عندنا؟ قهرونا قهرونا. 12 ساعه، كتفيق مع 5 الصباح، يعني 15 ساعة عندك ديال العمل. كتفيق مع 5 الصباح باش تكون مع 7 تكون في العمل ديالك، وتخرج مع 7 وتسنى ال transport، تركب مع 7، توصل دارك مع 9:30. ما كتشوف لا ولادك، ما كتشوف مرتك، والو. كتخدم بالليل وتخرج بالليل، يعني بحال خدام عبد، يعني بصفة عبد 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 عبد. وانا كنقول نصيحة لجميع ال sécurité، يهضر على راسو. حنا راه 3 المليون في المغرب ديال ال sécurité، حتى واحد ما كيهضر على راسو. كون عاد 3 المليون كل عام واحد ي partager ويهضر على راسو، هاد الحكومة بزز منا غتنفذ المطالب ديالنا. 2500، واش باقي يجيب ناس كيخدموا ب 2500 sécurité 12 ساعه؟ انا ملي وجبت ما بقيتش باقي 12 ساعه، 8 السوايع اللي باغي نخدم انايا. خطاوني قانوني 8 السوايع ديالي خدمها، ويعطيونا السميك ديالنا. السميك ديالنا 65,000 ريال، خلصونا 65,000 ريال ديالنا وال déclaration من الفوق. راه حنا كنعانيو، راه عندنا transport، مواصلات زادت، تراموات زادوا فيه درهم، طوبيس زادوا فيه 30 ريال. كي غنديروا حنا المعيشه؟ كاين ب 1500 درهم، كنشد 2500 درهم، اشنو كيشيط ليا؟ كيشيط ليا السعايه، هادشي اللي كيشيط ليا. وانا كنطلب من هاد المسؤولين، الا كان شي مسؤول كيهضر، ماشي هاد المسؤولين اللي كيهضروا علينا باش يوصلوهم للمناصب، خليني من هاد المسؤولين كيوصلوا للمناصب. واش شي مسؤول يكون راجل مدوز ال sécurité وعارف قيمة ال sécurité اللي غيدافع عنا. اما اللي كيدافع عنا هو الله، اما هادو على الشفار على خوه. وحنا راه عيينا وهذا الله. انا بقيتش حامل ال sécurité، بقيتش حاملها. انا وليت كنطلبها من المحسنين، اللي كان شي مساعدة يساعدوني. اشي السكنة نسكن فيها، واخا ندير قزبر ونعناع نبيعو حدا داري ونجلس حدا ولادي، بخير ليا، احسن ليا من هاد البلاد ديال العبوديه. وعاد ثلاثة الوليدات عندي، والكرا كاري ب 26,000 ريال، والما والضو كتجيك 30,000 ريال، حيد منها 8000 ديال ال transport، اش كيشيط لك؟ السعايه هي اللي كتشيط لينا. وهذا راه نداء ماشي للمسؤولين، راه نداء للمحسنين يعاونوني. راني عييت وليت باغي عاد السكنه. واش انا مواطن مغربي ولا مواطن لاجئ؟ والافارقه درتو لهم حق وحنا ما درتوش لنا حق. انا باغي عاد السكنه، عطوني عاد السكنة بناقص من هاد الخدامي ديالكم. بقيت باغي نخدم وندير كروسه نبيع فيها، نصور على السمية ديالي ونعيش مع ولادي بخير ونجلس حداهم ونقريهم ونوكلهم ونشربهم حدايا، عندي الرباح. والافارقه درتو لهم حقوق، كتخلصوهم وحنا ما كتخلصوناش. حنا لا بغيتي الراميد ولا الدعم ولا كذا، سير طلع نزل طلع نزل طلع مقاطعه، طلع تنزل طلع تنزل طلع تنزل. فين كاين هادشي؟ فين؟ حنا راه دولة محتلة حاليا، محتلة من طرف الحكومه. المهم راه الرسالة اللي بغى يوصلها يوصلها. والسلام على من اتبع الهدى.